Salam les biologistes, j'espère que vous allez bien et que vous êtes en bonne santé. مرحبا بكم في une nouvelle vidéo. هذه هي la quatrième partie تاع le rapport de stage ديالي. أنا خنيش سهام، كنت étudiante à l'USTHB, spécialité génétique fondamentale et appliquée. راح نبداو في هذه la vidéo une introduction نعرفوا بها وشنو هو un laboratoire. شكون اللي يقدر يخدم في un laboratoire, les types تاع les labos اللي يكزيستيو. Et aussi نعرفوا في un laboratoire médical وشنو هما les tests اللي نقدروا نرياليزيوهم un laboratoire médical. Après هاد la vidéo اللي قلنا بلي introduction نبداو في la manipulation في les vidéos اللي راهم جايين. نوليو chaque vidéo نهضروا على un paramètre bien précisément ونحكيو كامل واش عندنا فيه وقتاش يدومونديوه وعلاش يدومونديوه وكيفاش نرياليزيوه. ونبداو على بركة الله. نبداو بلو بروميير تيتر اللي هو لا باز تاع لا باز واللي يقول سي كوا ان لابوراتوار اون جينيرال. اون جينيرال ان لابوراتوار هو لوكال aménagé pour faire des expériences ولا des analyses biologiques ولا des recherches. هذا هو ان لابوراتوار لواش كيما نقولوا لواش مخدوم سواء des expériences تجارب ولا des analyses biologiques ولا نديروا فيه ابحاث اللي هما لي recherches. La deuxième partie de la vidéo تقول باللي شكون هما les personnes اللي يقدروا يخدموا في un laboratoire. Bon, beaucoup plus راح نهضروا على un laboratoire médical parce que في le titre اللي راهم وراه راح نشرح لكم شنو هما les différents types تاع les labos. دوكا راح نهضروا على laboratoire médical. شكون اللي يقدر يخدم فيه؟ les médecins biologistes, les médecins microbiologistes, les pharmaciens biochimistes, les laborantins اللي يتخرجوا من paramédical et aussi les biologistes. Les biologistes, les techniciens biologiques كاين زوج، كاين لي بليسانس technicien biologiste 1 واللي بالماستر technicien biologiste 2 ما يخدموا نفس البوست عندهم نفس الخدمه نفس كلش. Voilà, on a les médecins biologistes, médecins microbiologistes, pharmaciens biochimistes, les laborantins ou les biologistes بكامل les spécialités. Voilà. في هاد لو تيتر راح نعرفوا لي ديفيرون تيب تاع لابوراتوار اللي اكزيستيو. دوك نبداو بلو بروميير تيب اللي يهمنا حنايا اللي هو لابوراتوار داناليز ميديكال. عنده اون ابريفياسيون اللي هي LAM لابوراتوار داناليز ميديكال. بكري انسيانمون ابلي لابوراتوار دو بيولوجي ميديكال. كانت عنده لابريفياسيون LBM لابوراتوار بيولوجي ميديكال. وشنو هو هذا لابوراتوار دو بيولوجي ميديكال؟ هو ان ليو où sont prélevés des analyses des divers fluides biologiques d'origine humaine sous la responsabilité des biologistes médicaux qui vont interpréter les résultats dans le but de participer au diagnostic. بيقول laboratoire d'analyse biologique هو مهتم ولا متخصص بلي اناليز تاع كامل لي فلويد بيولوجيك ولا لي ديفير فلويد بيولوجيك، كامل السوائل البيولوجيه اللي يخرجوها من جسم الانسان. شكون اللي يخرجهم لي بيولوجيست ميديكو. هاد لي بيولوجيست ميديكو يخرجوا يديروا لنا لي زاناليز. علاش يديروا لنا لي زاناليز؟ باش يساهموا في لو دياغنوستيك، نحب نقول التشخيص تاع العلاج اللي يطلبوا لو ميدسان. هذه هي وشنوه لو لابوراتوار داناليز بيولوجيك، معناتها متخصص غير بجسم الانسان. كاين دي تيب واحد اخرين تاع لي لابوراتوار كيما لو لابوراتوار داناليز اغرونوميك. هذا لابوراتوار متخصص بالزراعة وبالأعشاب بصفة عامة. عندنا لو لابوراتوار ديسي، حب يقول ان لابوراتوار مختص غير في التجارب، معناتها هذايا راح يبقى غير يجرب. عندنا لو لابوراتوار دو كونترول كاليتي، حب يقول يكونترولي لنا المأكولات، يكونترولي لنا بزاف فايس نيمبورط كال حاجة نقدروا نكونتروليوها نسميوه ولا ندخلوها في لو لابوراتوار دو كونترول كاليتي. عندنا ان لابوراتوار تشيمي، عندنا ان لابوراتوار فيزيك، وعندنا ان لابوراتوار اوسبيتاليير اللي هو استشفائي ولا تاع المستشفيات، وعندنا ان لابوراتوار يونيفرسيتير اللي راح نلقاوه في الجامعات ومهتم بتكوين وتدريس
الطاقم البيولوجي كما يقولوا ولا المخبري. في لوبيتال تاع مفتاح كاين دو تيب لابوراتوار، كاين لابوراتوار ميديكال نورمال اللي يديروا لي زاناليز للناس، وكاين بي تي اس وحده تبرع بالدم. دونك حنايا راح نديروا ليكسبيريونس تاعي فيهم في زوج. بيان سور عندي 3 موا في لابوراتوار سنترال تاع ميديكال نورمال، وعندي 1 موا في بي تي اس وحده تبرع بالدم. في لابوراتوار ميديكال كاين تاني دي ديبارتمون، كاين لا بيوشيمي، كاين لا بكتيريولوجي، كاين ليماتولوجي، وكاين ليمينو ايماتولوجي. دوك نعرفوا شنو هما كامل اون جينيرال. لا بيوشيمي فيها دي تيست، لا بكتيريولوجي كامل سو كي كونسيرن les bactéries, les analyses تاع les urines, la pu, les analyses تاع البيكا etc. دوك نعطيهم لكم كامل، وكل واحد فيهم راح نعطي لكم الاسم تاعو كيفاش نديروه كيفاش نرياليزيوه وعلاش. l'hématologie c'est tout ce qui concerne الدم، و immunohématologie تاع الجروباج فوالا اللي عندها علاقه بين الدم وبين ليمونيتي. وحنا على بالنا باللي الجروباج هو سي اون رياكسيون بين لي زونتيكور فوالا، ولا رياكسيون على باس تاع لي زونتيكور. دوكا في لي ديفيرون تيست رياليزي في لو لابوراتوار سنترال تاع لوبيتال تاع مفتاح، نبداو بلونيتي تاع لا بيوشيمي. لا بيوشيمي واش يرياليزيو فيها؟ لا باز يرياليزيو فيها لو تيست دو كرياتينين، يقيسوا فيها لا غليسيمي، لوري، تريغليسيريد والكوليسترول، يقيسوا فيها الازات والالات والبيليروبين توتال وديريكت. هادوما لي ديفيرون تيست اللي نلقاوهم في لا بيوشيمي ونديروهم. ودوكا كل تيست راح نديروا له فيديو وحده. حاب يقول فيديو تو سكي كونسيرن لا كريا اللي هي لا كرياتينين، تو سكي كونسيرن لا غليسيمي حاب يقول كل وحده فيهم حنديروا لها فيديو. حاب يقول غير في لا بيوشيمي راح يكونوا عندنا 1 2 3 4 5 6 7 8 فيديو غير على لا بيوشيمي. كل تيست نرياليزيوه ونوريكم كيفاش ديروه. عندنا في لا بكتيريولوجي ولا في لونيتي دو بكتيريولوجي عندنا 3 تيست ا رياليزي. عندنا لو سي بي يو اللي هو l'examen cytobactériologique des urines، وعندنا ECB des pus اللي هو l'examen cytobactériologique des pus، وعندنا البيكا، وعندنا لو تيست تاع LCR لو ليكيد سيفالوراشيديان. دوك هادو تانيك كل واحد من هاد لي 4 نديروا عليه فيديو. حاب يقول في لونيتي دو بكتيريولوجيك عندنا 4 فيديو نديروهم. عندنا اوسي ليماتو ولا ليمينو ايماتولوجي، عندنا غير لو تيست تاع الجروباج ولي ديفير تيست واحد اخرين اللي نزيدوهم اللي هو لا فاناس، لا فورمول تاع لو سون، او سي ار بي، وعندنا الفي اس وعندنا تي بي. هادو ما دي زابريفياسيون كي نلحقوا لي فيديو تاعهم نعطي لكم واش معناتها كل ابريفياسيون. كيما باغ اكزامبل نعطيكم دي زيكزامبل، لو تي بي سي لو تو دو بروترومبين، ou VS la vitesse de sédimentation etc. حاب يقول en total كي ندخلوا في la partie théorique ولا كي ندخلوا في la partie pratique en total عندنا 8 في la biochimie، 4 في la bactério، وواحد immuno hémato، و les différents tests الاخرين عندنا 4 واحد اخرين. صافي 8 و4 12 16 17. عندنا en général 17 فيديو راح نرياليزيوها في لي تيست اللي انا تعلمتهم وراح نوريهم لكم ان شاء الله. بلا البي تي اس هذيك كيما نقولوا حكايه واحده اخرى وجهه واحده اخرى كامل. نورمالمون بور لو ديبي سافا رانا عرفنا ا بو بري واش راح نديرو كوم انتروداكسيون. سي بور سا د لا فيديو اسمها انتروداكسيون، عرفوا ا بو بري واش نديرو فيها وواش راح نتلاقاو من بعد. تبقى لنا اون فيديو على كامل لو ماتيريال اللي كاين في لابو اللي شفتو في لابو.
تبقى لنا اون فيديو على كيفاش يخدم سبيكتروفوتومتر في لا بيوشيمي، ومن بعد ندخلوا في لي تيست. فوالا هكا باش نكونوا بيان اورغانيزي ونديو لو ماكس. وعندنا اون فيديو تانيك على لي توب، خاطرش حنا مادام نتعاملوا بالدم بوكو بلوس، دي فيديو على لي توب وفيديو على البريليفمون. صافي اون جينيرال واحد 20 فيديو راح تكون في هاد لا سيري ا peu près هكا. Normalement voilà, c'est la fin. Si vous avez aimé la vidéo, n'oubliez pas de la liker et partager avec vos amis. Et salam.